انا ابو عابد. وين الوجهة؟ ديدبول يا رجل، يا رجل ريتد ار. معاي اخوي الصغير انا وانت معاك بزور، اشبك. طيب اوكي خلاص يجي صرف انت اللي عندك وانا بصرف له. يلا سلطان تعال هنا. انت ما حينفع تيجي معانا السينما. ليش؟ رايحين فيلم مرعب. طب عادي انا احب المرعب. سلطان ابوي حيلكم وجهي ووجهك لو عرف اني اخذتك معايا، فيرحم والدك. شوف اللابتوب هنا، اقعد تسلي نفسك وانا ساعة ونص وراجع. يلا بقى منه راح. في عصر المنتجات المرئية أصبح الوصول لها سهل وسريع، صار لازم ننتبه للأفكار والصور اللي تدخل رؤوس عيالنا. وبما أنه كل دولة في العالم لها نظام تصنيف حرفي أو رقمي مختلف، الإنجليز غير الأستراليين غير الألمان غير الإماراتيين، وبما أنه إحنا لسه ما عندنا نظام التصنيف الخاص فينا، خلونا نحلل ونكتشف نظام تصنيف أنجح سوق أفلام في العالم. And this would be us, Americans. من بداية هذه الصناعة، من بدايات القرن العشرين، بدأوا صناع الأفلام يكتشفوا إنه الجنس والعنف بيجيب فلوس. You cannot argue with logic. في الجهة المقابلة لا الرأي العام ولا المؤسسات الحكومية ولا الدينية مشي معاها الوضع الحالي، فانتشرت جمعيات الرقابة في كل أنحاء الولايات، وكان على الاستوديوهات إنه هي تدفع فلوس لجمعيات الرقابة عشان تصنف أفلامها. هذا اللي زعل صناع أفلام كثير، منهم الميوتشوال بيكتشر كوابريشن اللي رفعوا قضيتهم للمحكمة العليا في الولايات المتحدة، مدعين بأنه صناعة الأفلام أو الصور المتحركة تندرج تحت التعديل الأول من الدستور الأمريكي واللي يحمي حرية التعبير. طبعا المحكمة ما مشي معاها الكلام هذا، واعتبرت الصور المتحركة منتجات ربحية. They clearly said that movies are not under the First Amendment and we need to pay money to some people to review them. Shame America. بعدها ب7 سنوات وفي 1922 تأسست ال MPAA، وكان هدفها حماية صناع الأفلام وتسهيل علاقتهم مع المؤسسات الحكومية الرقابية والرأي العام. لكن رئيسهم الأول من واشنطن ويليام هيز حط القوانين الأولى اللي تحدد إيش ممكن ينعرض وإيش اللي ما ينفع ينعرض في الأفلام السينمائية. وأكثر القوانين هذه كانت مستوحاة من أخلاقيات الديانة المسيحية، فأثناء ما كان الهيز كود قائم كان ممنوع السب، ممنوع العنف، ممنوع العري، ممنوع المخدرات، ممنوع الأسلحة. How the hell are we supposed to make money this way? بعض الاستوديوهات استهترت في الموضوع بداية، لكن لما اكتشفوا انه الناس والمؤسسات الدينية بتقاطع اي فيلم ما هو مختوم من ال MPAA، اجبروا انهم يشتغلوا بقوانينها. And we had to work under that. It's the power of the dollar, son. وبعد حوالي 30 سنة من الأفلام المتشابهة، أخيرا في 1952 المحكمة العليا تقرر إنه الصور المتحركة هي أحد أشكال حرية التعبير، وتندرج تحت التعديل الأول من الدستور الأمريكي الذي يجب عليه ضمان حق حرية تعبيره. Now we're talking. وفي 1968 يجي جاك فالنتي ويترأس ال MPAA ويحط لنا نظام الأحرف اللي نعرفه حاليا، واللي بدأ بجي ام ار اكس. بعدها بفترة الام تتحول لبي جي والاكس يتحول لان سي 17 بحكم انه حرف الاكس صار مرتبط بافلام ومن ثم في الثمانينات تم إضافة البي جي 13 لملء الفراغ ما بين البي جي والآر، وصار عندنا النظام الحرفي اللي احنا نعرفه الآن، واللي هو جي صالح لجميع الأعمار. بي جي يحتاج لمرافقة العائلة. بي جي 13 يحتاج لمرافقة العائلة إذا كنت أقل من 13 سنة. آر يحتاج لمرافقة العائلة إذا كنت أقل من 17 سنة. وإن سي 17 اللي هي تعتبر أفلام سينمائية ما زالت، ما وصلت لمرحلة البوسيكات، لكن نسبة العنف والجنس فيها يكون زايد شوية، فما يسمح لمن هم أقل من 17 سنة بمشاهدتها.
لكن سؤالنا الكوني في هذه الحلقة مختلف شوية، ما راح يكون ليش. سؤالنا الكوني راح يكون مين مين أبوي؟ مين هو أو مين هم المسؤولين عن تصنيف هذه الأفلام، وهم كيف بيفكروا، هل بيستقبلوها زي ما إحنا بنستقبلها؟ الجواب بالنسبة للMPAA ما حد يعرف. في الفيلم الوثائقي This Film Is Not Yet Been Rated بيشرحوا هذا الموضوع، وبتشوف كيف صناع الأفلام متضايقين جدا كون إنه الMPAA ما هي شفافة وما بتصرح بأسماء المقيمين. كل اللي نعرفه عنهم إنه هم مجموعة آباء وأمهات وتفرجوا أفلام كثير. How dare they? We bring parents who don't know a shit about films. I know, but you cannot argue with a parent. كل الكلام اللي تكلمناه قبل شوية كان عن الأفلام. بالنسبة لمسلسلات التلفزيون بيتولى مهمة تصنيفها الفيدرال كوميونيكيشن كوميشن في الولايات المتحدة، وأعطونا التصنيفات التالية: TVY لجميع الأطفال، TVY 7 للأطفال ما فوق 7 سنوات، TVG لجميع الأعمار، TVPG يحتاج لإرشاد عائلي، TV14 لمن هم فوق 14 سنة، TVMA لا يسمح لمن هم أقل من 18 سنة بمشاهدته. هذا بالنسبة للمسلسلات. وتعال نلقي نظرة على الألعاب اللي يصنفها الانترتيننج سوفتوير ريتنج بورد في الولايات، وعطانا التصنيفات التالية: EC للأطفال في مقتبل العمر، E للجميع، E10 للأطفال ما فوق 10 سنوات، T للمراهقين ما فوق 13 سنة، وM للبالغين ما فوق 17 سنة، وAO لا يسمح لمن هم أقل من 18 سنة باللعب. ختاما، لا صالات السينما ولا محلات الألعاب ولا يوتيوب ولا نتفليكس حيهتموا بأطفالك إذا أنت ما اهتميت فيهم. الكل يبغى يبيع، فأنت اللي لازم تعرف إيش الأفكار والصور اللي تبغاها تدخل لعقول أطفالك. اللي تشوفه الMPAA مناسب ممكن ما يكون مناسب لي، ممكن ما يكون مناسب لك. أدياننا تختلف، أخلاقنا تختلف، والطريقة اللي نستقبل فيها المحتوى تختلف. فلازم بنفسنا ندخل نتأكد من المحتوى اللي بيشوفوه عيالنا، نهتم فيهم، نحترم ذكائهم بينما احنا بنهتم فيهم، ونقول لهم انه دائما يكونوا في المرز. I can totally agree with that. I could teach you how to do it. I know how to do it. تدري انه كونان من اقرب الانميات لقلبي، والله من وانا قدك وانا اصغر منك كمان كنت اشوف. يلا نام بدري، نام بدري بس. You know nothing, Jon Snow. جي صالح لجميع الأعمار. PG يحتاج. عجبتني قلت